السلام عليكم، مرحبا بكم، نهاركم مبارك سعيد. شوفوا اللي راه يحوس على حانوت حل جديد تاع ساندويتش الحوت، رانا هنايا عند بركة Glace boulevard des Lions. كاين اللي يجي من بعيد، كاين اللي خسر زعما الطريق وكاع. شوفوا هذا البولفار ما شاء الله، ماشي يجي غير عند ساندويتش الحوت والاخر. هذا ال boulevard surtout مع الحشيه، مع من الفطور الغادي تفوتوا نهيره شابه. شوفوا هنايا كاين بركة Glace وكاين La Friande، هذه pâtisserie، وراهم يحطوا تانيك les salés هنايا. اللي بغى يشري لوليداته القش عند Top Kids. وين جاي ساندويتش الحوت؟ جاي هنايا في ال boulevard des Lions. قلت لكم تقدبوا الطريق مليح مليح. وهذه الدورة الجاية هذه اللي à droite كاين فرانشي، هذا فرانشي معروف عند عده محلات في الجزائر، يديروا les glaces، les pizzas، les burgers، يديروا كل شيء. هاد الدورة هذه عند وراه يدي كاين فرانشي. تدوروا مع هادي à droite، à gauche، سمحوا لي à gauche كاين كبده الحومه. ها راهي كبده الحومه، ها هي لا كبده الحومه. غادي نكبر لكم مليح مليح كبده الحومه اللي بيع الكبده. وها هو لا ساندويتش الحوت، ها هو لا ساندويتش. شوفوا الغاشي بسم الله ما شاء الله، والله يزيده. les sandwichs من 300 دينار ل 800 دينار، من 30000 ل 80000. ها هو لا كبده الحومه، راكم تشوفوا كبده الحومه، les sandwichs تاع الحوت. ها ولا غادي نعاودو ندورو باش نوريكم مليح مليح الساندويتش الحوت. شوفوا بسم الله ما شاء الله، هذا ساندويتش الحوت. بيت قلت لكم ها راهي وينه فرانشي، ودروك ها هي لا تاع ساندويتش الحوت. الناس تشوف فيا dérangée شوية، جاية في ال boulevard des Lions. هذا هو كاع le grand boulevard تاع شارع الاسود، ولا بالفرنسيه le boulevard des Lions. كي تجوه غادي تكون هذه هي الطريق تاعكم من حاجة فاطمة، وتكملوا كما في بداية الفيديو. هنايا في ال retour عاود وريت لكم باش كي نهودو نعاود نوريكم واحد زوج مطاعم دوك تشوفوهم معايا في اخر الفيديو. هذه هنايا تاع مجمع جيبلي، حانوت يبيع ال fromage، ال yaourt، الحليب، اللبن تاع مجمع جيبلي. كاع المجمع جيبلي في انحاء البلد الوطن يجيبوا المنتوجات تاعهم، كيما عندهم la crème تاع الكامونبير روعه روعه ما شاء الله. كما قلت لكم تجوا الساندويتش تاع الحوت في boulevard à partir من الوحدة، يعني تكون حاجة شابه، تكونوا عائلة تاكلوا داك الساندويتش. وهنايا الحاجة فاطمة، تدخلوا حاجة فاطمة en face ليها la boulangerie عرباوي، كاين هنا Los Tacos، تانيك La Léchante، هنا pâtisserie راهي عاد باغية تحل، crêperie كيندر هذه تانيك راهي حاله. وهذا سيدي يحيى فيه ال patinage sur glace. وهنا نحل مينيمون اللي كاين في العقيد راه حل هنايا، يعني عندكم ما تحوسوا هنايا في البولفار. وكاين بوبايه، هذاك الحانوت تاع ساندويتش الحوت ما كليناش عنده الصراحة، بصح على حسب الناس اللي تقول زعما يقولوا حاجة مليحة. les sandwichs من 30000 حتى 80000، من 30000 حتى ل 80000. علاش كاين الغاشي؟ خاطرش يطيب يتمتم، ماشي زعما تجيو تلقوها طايبه وبارده ولا لا، هو يطيب بالمقله، يعني كي تكمل la quantité يعاود quantité واحدة اخرى من جديد، ماشي حاجة بايته يحميها ولا. وتاني كاين واحد اخر هنايا سايكو سوشي، يدير les sushis تاع عارفين تاع شناوه، وحداه بايلا، يديروا la paella. هذا toujours في ال boulevard des Lions en face la cité حسناوي، وتبدو تطلعوا حتى توصلوا هذاك ساندويتش الحوت. وراه عنده شعبية كبيرة، وحده تاني كبده الحومه ما شاء الله. ايا voilà كي تبغوا تكملوا البولفار غادي تولي تبان لكم تاع البايلا وتاع السوشي. هايلة مقلة كبيرة تاع بايلا راهي تبان. سايكو سوشي وحدها boulangerie، هادي هادو غير روحوا لها وبعد تولوا تدعوا لي بالخير. هادي la boulangerie c'est un artisan boulanger روعه. déjà غير دروك الزوج تاعي شرا منها الخبز. ما شاء الله، كي الخبز تاع السميد، تاع الفرينة، تاع النخاله، les gâteaux، les mille-feuilles. شوفوا روعه روعه روعه. وهنا راكم تخرجوا في ال quatrième périph.